هلا وغلا، مساء الخير، مساء العافية، مساء السعادة عليكم وعلى عيونكم الحلوة يا أحلى وأرق متابعات. شلونكم؟ إن شاء الله كلكم زينات. وأنا تأخرت عليكم بنات، عندي شغل بالبيت وقاعدة أشتغل ببيتي، وإن شاء الله من بعد ما ينزل هذا الفيديو راح أشارككم بالشغل اللي أشتغله بالبيت حتى تعذروني، لأن تدرون أنتم الأجواء شتا وباردة، فلازم أكمل شغله أنا حتى أفرش للجهال بنات، وتعرفون يعني الشتا كلش وازانه والدنيا باردة. فأنا الحمد لله والشكر ما عندي شيء إن شاء الله. هسه بنات خلينا نبدي فيديونا، وقبل لا نبدي فيديونا خلينا نذكر صديقتنا وحبيبتنا من أهالي كربلاء، صديقتي الغالية مختفية عن الفيديوهات مالاتي والتعليقات. إن شاء الله تشوفي هذا الفيديو وتسمعه وتكتب لنا تعليقات حلوة مثلها إن شاء الله. وأذكر كل صديقاتي وحبيباتي ومتابعاتي، كلشن صحة وسلامة وعافية بنات، حتى ما حد تزعل علينا. تعالوا خلينا نبدي فيديونا، هو فيديونا مشتريات الشتاء. شوفوا بنات قاعدة أصبغ، شوفوا إيدي خاف تقولون، شوفوا بنات قاعدة أصبغ، تعبانة والله. يلا بنات خلينا نبدي فيديونا. بنات فيديونا جبت كعك أبو السمسم يجنن بنات، جبته. شوفوا جبت منه تعرفون شكل، فالشاي والكعك والجو البارد فشي خرافي. هذا بنات هنا جبت تقريبا كيلو ونص، ما ادري كيلو ما اتذكر، حتى كيلو من عند الجهال هواي خير من الله. بنات هنا كم كيس حب جبت، تعرفون هاي الاشياء مرغوبة ومريوده بالشتاء والاجواء. هاي بنات هم جبت هنا كيس. هنا بنات هذا عندي مقتدى يحبه فجبته على موده خطيه. هذا بنات طبعا مشترين ابو زهره راح اقول لكم، وجبتهن اني راح اقول لكم عليهن. هذا الكعك احنا جبناه، هذا احنا جبناه الحب هسه كبداية، هذا اول شغله ابو زهراء جاب لنا اياها. بنات هنا البيكم باودر والفانيلا كلكم تعرفونه انتم. هذا بنات جبت اثنين كرتونات، جبت اثنين. هاي بنات جبت شوية شغلات تجنن راح تشوفونها. هاي كلها طبعا على مود الشتاء، لان الشتاء يريد بنات. هنا دبس ما نستغنى عنه طبعا، هو صديق العائلة بالشتاء. فهنا بنات راح ارفع لكم الكاميرا حتى تشوفون. هذا هنا بنات دبس. هنا الراشي ما ننساه اللي هو مريود ومرغوب أكثر من الدبس. فبنات هذا هنا جبتهن اثنين هن. بنات هنا هذا التمر هندي يجنن، هذا جيبوه بالفواكه، هذا سعره القطعة بربع دينار، فإحنا جبناه كتجربة يعني، فطلع يجنن الله شاهد ورسوله. جبنا أربعة، اثنين أكلوهن ويعني جربناه شفناه طيب، واثنين عفناهن. هنا بنات دبس الرمان، لأن أنا هاي الشغلات والله كلها ما عندي، أوريكم إياها خطوة خطوة. دبس الرمان ما عندي بنات، هذا جبته أنا ردت أجيب الكبير، بس إن شاء الله هسه هذا أبو زهراء حاليا جاب لنا إياهن. شوف أبو زهراء جاب لنا دبس الرمان، وجاب لنا الراشي، وجاب لنا الدبس، وجاب لنا تمر الهند، وجاب لنا الحب. لحد الآن هاي كلها أبو زهراء جاب لنا إياهن من صديقه السوبر ماركت. بنات هذا همين أبو زهراء جاب لنا إياه الصاص، هذا همين لأبو زهراء، لين واحد حق الله حاليا حكي، لين أبو زهراء هم قاعد يجيب لنا خطيه، مو بس أنا أجيبن. هذا المايونيز هم أبو زهراء جاب لنا إياه بنات. والشتاء لازم هاي الشغلات كلها بالشتاء مريودة. هذا بنات الصلصات هاي كلش مالهم برجر، كلش طبعا طيبة، فجبتها المرة أنا جبتهن، جبت هاي بنات، وراح أوريكم الثانية، راح أوريكم الثانية. وهاي بنات الثانية، لأن هاي لونها يختلف عن هاي، كل وحدة لون، فذني اثنين هن يجننن وما يستغنى عنهن. هنا بنات هذا الكاتشب، احنا هذا ما جايبينه بصراحة، دائما نجيب العلبة اللايلون، يصير مالتها لايلون، فهالمرة جربنا هذا والله هذا كلش طيب. فحتى شوفوا بنات اخذنا من عنده وخلطنا وياه صلصة حارة، صار عبارة عن شنو كاتشب يجنن. هذا بنات هم ابو زهراء جاب لنا اياهن، لحد الان قاعدة اوريكم بيهن ذن كلهن ابو زهراء جاب لنا اياهن. عنده هاي هنا انا الشطة اموت عليها، ما اعرف اكل شي بارد بنات، احب كله يكون اي شي اكله وبي حرارة. هاي هم هنا جاب لنا ابو زهراء، تعرفون شتا بنات. والشتاء لازم. وهذا الشاي بنات، هذا باهمين شاي جاب لنا يا ابو زهراء، وحبيت اشارككم بالفيديوهات ان شاء الله بنات. وهذا شاي همين، شوفوا هذا هم باكيت شاي، وهذا الباكيت الثاني فتحناه احنا كتجربة، ما جايبينه بنات، لازم افتحه واجربه، لان حتى اذا مو طيب بعد ما نجيب من عنده نهائيا. بس هو نكهته تجنن، ينخلط بنات ما يتخلى وحده. وهنا أنا اختمها وياكم بنات بالشعرية، هذا الكيس الكبير هاي شوفوا بنات، هاي هنا كيس شعرية الكبير جبته لان الصغير ما يفيدنا احنا، فتعرفون يعني الجو بارد شوربة او تخلى على الكبة، فهاي الشغلات كلها مفيدة بنات، وبعدني ما معزلتهن بصراحة. فإذا وصل لهنا يعجبكم الفيديو مالتنا لا تنسونا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس حتى كل شي يوصلكم بنات، وقولونا شنو رايكم بهاي الشغلات، لان هاي الشغلات كل بيت عراقي لازم يجيبها، لان كلهن مرغوبات بنات، واحنا ما نعرف اذا مو ذن كلهن نجيبهن. فانتم شوفوا بنات هاي ظلت بعد يومكم، هاي الشغلات انا جبتها وقلت لكم عليها، اذا تردونها جيبوها طيبة. شوفوا بنات هاي كل هالشغلات جبتها، وان شاء الله تعجبكم، ولا تنسونا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس حتى كل شي يوصلكم. عندي بعد شغلات بنات راح اوريكم اياها بنات. هنا أنا عندي شغلات وياكم، هذني جبتهن يتخن فرد نوب اواريكم اياهن. هذن 3 ب5 بنات، اذا وحدة الواحد ب2000، تدرون بيهن ذن كلهن غاليات، فأنا جبت 2 وزهورة راح اودي لها واحد، اللون اللي يعجبها راح اوديه الها. بنات هاي هنا هاي الريحة كلكم تعرفونها انتم، التوت هذا هنا جبته طبعا، خلينا من عنده للجهال للمدرسة بنات، طلع لكم اياه. استخدمته طبعا للجهال بنات، شوفوا حتى قد خلينا من عنده للمدارس، جبته لهم على موتهم للمدرسة، يعني هذا مو إلي، جبته للجهال بنات للمدرسة. هاي الشغلات حبيت أشاركها وياكم بنات. وهذا البخور ما استغنى عنه، أرقى بخور عندي هذا أبو الأسد بنات، جبته هم الباكيت. جبت هنا الشغلات اللي عجبتنا اجيبها، ان مثلا سوينا design جديد بنات ان شاء الله كلش حلوات، عجبني لونهن بلون الاصفر وما بهن شي. هذا بنات جبتهن همين. قترات الي، ترى ذني بنات الي، لان قراصة اني راح اوريكم القراصة اللي اخليها براسي تاذيني كلش، فحبيت اجيب ذني هذا اللون بنات وهذا اللون، وخليت الاسود براسي هسه حاليا مخليته. هذني بنات شوفوا، هذا خاف اصبغ حتى ازيد من عنده الصبغ الاظافر، همين ذني اشتريتهن بدربي. طبعا هذا صبغ الحاجب جبته، انا ما استخدمه لان مسويه حاجبي تاتو، فمرات مثل واحد يعجبني اخططه مثل اسوي لونه اطوخ، فهم حبيت اجيبه. بنات هنا أنا بعد ما عندي شي، بس المحبس حبيت اجيب هذا هم هيجي شوية زراق. شوفوا بنات حبيت هذا اشتري كلش حلو، لبسته على ايدي، فكودن قاعد اصبغ بنات، ما حبيت ادمره حرامات، تسوني جبته جديد. فان شاء الله غراضنا بنات هاي تعجبكم. لهنا بنات هاي قلت لكم عليها، خليها براسي بنات، هاي تأذي راسي، هاي السنون شوفوها تأذي الراس، والشعر هنا يتخلبص، ومن تردين تطلعين هالشعر كله ينشلع، فما حبيت بعد نهائيا استخدمها بنات. وهذا فيديونا اللي وصل لهنا، لا ينسانا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس حتى كل شي يوصلكم ان شاء الله. وهذا الفيديو راح اشارككم ان شاء الله بالفيديوهات الجايه بنات، قاعد اصبغ بالبيت ونسوي تغيرات وترتيبات حتى نفرش سوى فرش مالت الشتاء ان شاء الله. وتحياتي لكم، وكتبونا بالتعليقات شنو رايكم بهذا الفيديو. هذا الفيديو كله طاقة اعتبره اني، لان هاي الشغلات كلها مريودة للشتاء، فقولونا شنو رايكم. وهاي الشغلات البسيطة حبيت اشاركها وياكم، واقول لكم مع الف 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 سلامة.